امك معنا مباشرة من اسبانيا. Hi mom. شكرا لامك. I love you زنزو. يلا see you soon, we celebrate مع بعض ان شاء الله. شو بدك تقول له لابنك؟ الله يخلي لنا اياه هو وخيو رمزي، وان شاء الله دائما لقدام باذن رب العالمين ان شاء الله. الله فوق راسنا بابا حبيبي. افضل لاعب بلبنان. خذنا هدول معك please. افضل لاعب بلبنان اليوم بالدوري، وافضل لاعب باسيا وائل عرقجي، وبعدك اسم الله مسيرتك عم تطلع وعم تطلع وعم تطلع وائل عرقجي. I'm never gonna stop. حضلني عم تحسن، حضلني I wanna get better. I want to pave the way لصغار، فرجيهم ما ضروري تكونوا طوال، ما ضروري تكونوا كتير كبار، كتير athletic. اذا تحطوا براسكم بدكم تعملوا شيء بحياتكم تقدروا توصلوا له، لو شو ما قطعتوا فيه. قطعت باربع عمليات، قطعت بكتير اوقات صعبه، بس الحمد لله قدرت اوصل لمحل بعيد بحياتي وبعد بدي اوصل. ما بحياتي حوقف، ما في شيء بحياتي حيوقف بوجهي. عائلتي حدي، الله حدي، that's all I need. نقدر رياضي حدي. انك تربح بطوله قدام جمهورك وائل، قدام جمهور فريق الرياضي بيروت. بدي؟ اكيد بدي اربح كل شيء، بدي اربح كل شيء.